أبانا الذي في السماوات تمجدك كل طه مات نصرخ إليك في الضيقات. يا أبانا الذي في ليتقدس اسمك يا معين وليتبارك في كل حين. ارحم عابدك الخاطئين. يا أبانا الذي في السماوات ليأتي ملكوتك يا ربي وروحك القدوس يملك قلبي. هذا رجائي وطلبي. يا أبانا الذي في السماوات لتكن مشيئتك في كل حين نافذة ونحن لها خاضعين. اجعلنا لأوامرك طائعين. يا أبانا الذي في السماوات كما في السماء كذلك على الأرض أنت السيد المالك. نجي عبيدك من الماء هالك. يا أبانا الذي في السماوات خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم يا ذا المجد. مراحمك كثيرة لا تعد. يا أبانا الذي في السماوات واغفر لنا ذنوبنا يا مولانا يا ربي بمراحمك لا تنسانا كرحمتك وليس كخطايانا. يا أبانا الذي في السماوات كما نغفر نحن للمذنبين إلينا والأعداء المسيئين. علمنا أن نكون سامحين. يا أبانا الذي في السماوات ولا تدخلنا في تجربة يا إلهنا وإن سمحت فلا تتخلى عنا. على احتمال التجارب أعنا. يا أبانا الذي في السماوات لكن نجينا من الشرير يا صاحب الأمر والتدبير. أنت يا إلهي على الكل بصير. يا أبانا الذي في السماوات بالمسيح يسوع ربنا اقبلنا يا ربي بمعونتك اشملنا وبصوتك المفرح اسمعنا. يا أبانا الذي
أن لك الملك والقوة والمجد والعظمة والقدرة، بك نسير من قوة إلى قوة. آمين. اجعلنا في إيمانك ثابتين، واسمعنا عندما نصرخ قائلين.